السلام عليكم اخواني في الله. كالمعتاد يوميا وصفات تقليدية بمكونات بسيطة جدا فعالة بإذن الله. إن شاء الله اخواني في الله جيت نشارك معكم وصفة لعلاج مشكل يعاني منه كثير من الناس في هذه اللحظة، في هذه الفترة. كثير من الناس من بهم السعال المزمن، كثرة الكحة، والعلاج بسيط جدا جدا. بخلاصة، ما على المصاب بالسعال المزمن، تعلمون هذه تسمى برتقالة، أو بالعامية المغربية نقول إحنا في المغرب الليمون. ما على المصاب بالسعال المزمن أو الكحة المفرطة، ما عليه إلا أن يأخذ أوراق البرتقال. هذه وصفة سهلة بسيطة متوفرة منزليا. يأخذ أوراق البرتقال مقدار 20 غراما. تأخذ هذه الأوراق وتقوم بغسلها جيدا، مقدار 20 غراما. تغسل وتطبخ في لتر من الماء، وتغليها في لتر من الماء، ويشرب منه المصاب بالسعال المزمن أو السعال الصدري 3 مرات في اليوم، مدة زمنية أقلها 3 أيام. يشفى. أنا الوصفة سهلة: 20 غرام من أوراق الليمون البرتقال، تغسل جيدا وتطبخ، تغلى في لتر من الماء، ويشرب منها المصاب بالسعال الصدري أو السعال المزمن لمدة زمنية أقلها 3 أيام ويشفى. إن شاء الله نمر الوصفة الموالية. الوصفة الموالية إخواني في الله هي اللفت. اللفت معروف ورخيص في الثمن، ولكن ذو فائدة كبيرة للسعال المزمن. ما على المصاب بالسعال المزمن إلا أن يأخذ لفتة على هذا الشكل، ويقوم بغسلها بطبيعة الحال، ويقوم بحكها جيدا. وهم يحكها حكها. يقوم بحكها كلها. مهم تقوم بحكها كلها. أنا يعني جزء مصغر. عندما تقوم بحكها كلها تضعها في إناء صغير أو في زلافة أو إناء صغير، وتضيف لها ملعقة سكر أو ملعقة عسل، وتضعها 3 ساعات، وعند الخلود إلى النوم تأكلها، وفي الصباح سوف ترى عجبا. أظن هذه الوصفة هي الأخرى سهلة. نمر إن شاء الله الوصفة الموالية. الوصفة الموالية إخواني في الله هي بسيطة جدا. لو أخذ المريض بالسعال المزمن، ما عليه إلا أن يأخذ الأرز لغي ويقوم بدقه أو بطحنه. تأخذ كمية من الأرز وتقوم بطحنها، وعندما تقوم بطحنها تضيفها إلى العسل وتخلط جيدا. ويأخذ منها المصاب على الريق، ملعقة على الريق وملعقة عند النوم، فإنه جيد للسعال المزمن. أظن هذه الوصفة سهلة. الأرز يطحن أو يدق ويخلط مع العسل، ملعقة على الريق وملعقة عند النوم، تشفى بإذن الله. نمر الوصفة الموالية. الوصفة الموالية إخواني في الله والأخيرة تتكون من عنصرين: البصل والثوم. هذه الوصفة بالنسبة لشخص واحد. سأريكم الطريقة سهلة. لحظة.
ولكن هذه الوصفة جيدة بدرجة لا تتصور، ولو يداوم عليها الإنسان ولو كان بصحة جيدة، ولو مرة أو مرتين في الأسبوع، وكذلك أن يعطيها حتى لأبنائه. ما عليك إلا أن تأخذ بصل على هذا الشكل وتقوم بتقطيعها أجزاء على هذا الشكل. على هذا الشكل حتى الجزء الآخر على هذا الشكل. ونضيف لها فص الثوم، هذه الوصفة خطيرة خصوصا ولو الناس الذين الرياضيين، مفيدة لهم جدا. أوكي، هذه المكونات سوف أضيف لها الكركم، الزنجبيل، الابزار، الفلفل الأسود، القرنفل، والزعفران. سوف أضيفها إلى هذا، يعني سوف أخذ هذه المكونات وسأقوم بغليها بطبخها حتى تنسجم هذه المكونات، ثم أضربها بالطراب، وفي الأخير أضيف لها ملعقة قرفة وتشرب. سوف أريكم من بعد. هنا نقوم بطبخ هذا مزيج يعني البصل والثوم وبعض التوابل كالكركم والفلفل الأسود والزنجبيل المطحون والقرنفل والزعفران، يعني تطبخ جيدا، ثم نضع حتى تصبح دافئة ونضربها في الطراب. سنعود بعد قليل. الأخيرة هي على شكل حساء. هنا سوف نضيف لها قليل من القرفة إن أردت أن تضيفها عند الطحن أو في هذه اللحظة. تضيف لها القرفة، وبالصحة والراحة. يستحسن أن تشرب دافئة ثم الخلود إلى النوم. أظن أن الوصفات سهلة وبسيطة في متناول الجميع، وأسأل الله العفو والعافية للجميع، ولا تبخلوا بالاشتراك في القناة ونشر الفيديو قدر المستطاع لتعم الفائدة، والضغط على اللايك ديزلايك as you like. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإنها مقوية للمناعة خصوصا لأصحاب الرياضة وكذلك الأطفال. السلام عليكم.